السلام عليكم ورحمة الله. كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم في فيديو جديد. غبرت عليكم شحال هادي ما حطينا لا وصفات لا حتى شي حاجة، ولكن الغايب حجتو معاه، كاين شي ظروف الحمد لله على كل حال. وزائد على واحد الحاجة، انا كنحط les vidéos ما كيتشافوش، ما كاينش التعاليق، يعني ما كاينش التفاعل مع الفيديو للاسف الشديد. العالم ديالنا كله و surtout المغرب متجه غير للتفاهه وغير داكشي ديال الروتيني، يعني القنوات المساكن اللي عندهم محتوى زوين وعندهم وصفات وعندهم داكشي زوين راه ما كيتشافوش. ولكن واخا هكاك جبت لكم واحد الحاجة اللي هي زوينة، العسل. ما كاين ما احسن من العسل، واحد العسل زوين زوين بزاف، مصيفطه ليا صاحبتي من اكادير، هي كتبيعو تماك. قلت لها حتى انا صيفط لي واحد ال quantité، انا شريته من عندها. alors ملي عجبني داق عندي صحاباتي صراحة كلهم عجبهم وكلهم بغاوه. قلت لها حتى انا صيفط لي واحد ال quantité، ولا الا عجبهم مازال غادي نزيد فيه. بغيت نقول كاع الناس ديال الرباط والنواحي اللي بغا غادي نخلي لكم الانستغرام ديالي في الخاص، non في صندوق الوصف، ودخل عندي الخاص، اللي بغا ديال الرباط والنواحي يتواصل معايا. وبالنسبة لصاحبتي كتصيفط حتى لكازا والقنيطره كما قالت لي، حتى هي قالت لي راه جاتها commande كبيرة تبارك الله القنيطره وكازا. يعني اللي بغاة بالنسبة للناس ديال كازا وقنيطره، كما قلت لكم تواصلوا معايا في الانستغرام وغادي نلاقيكم بصاحبتي، باش بالنسبة اللي بغاة. اما كما قلت لكم انا بالنسبة للرباط والنواحي اللي بغاة مرحبا، راه الثمن جد جد مناسب، يعني 100 درهم الكيلو، لا غلا على مسكين. العسل ديال النحل المعلف بالاعشاب، المذاق ديالو زوين زوين بزاف. انا ما حطيته للبيع حتى ذقته انا، تذاقوا العائلة ديالي وصحاباتي الصراحة كلهم شكروه كلهم عجبوه، يعني غتاخذوه بعينكم مغمضين، شي حاجة مزيانه. نتمنى la vidéo تنال الاعجاب ديالكم. والعسل حتى هو كما قلت لكم راه ذقته انا وواثقه منه، يعني شي حاجة اللي هي مزيانه. اللي بغاة راه خذوه بعينكم مغمضين، شي حاجة اللي موثوق منها. العسل ديال النحل le goût ديالو زوين زوين بزاف، حسن من داك الزمزمي اللي كناخذوه هذا، يعني العسل زوين ديال النحل. وهذا الشيء اللي كاين. كنتمنى تشوفوني ان شاء الله عما قريب فيديو جديد، surtout الا شفت التعاليق بزاف وشفت المشاهدات بزاف، ان شاء الله غادي نزعم وتشوفوني مرة اخرى.